نورت الديرة برجعتك يا اخوي. الله يسلمك، منورة بيكم. الله يحفظك. بس انت يا اخوي هم قطعت بينا ناسك، اهلك، ربعك، ايش كثر نجدوا عليك، شنو ما اشتاقيت لنا؟ شان براس انا طلعت مترهي، انت ليش تخليني؟ هسه عوفنا عوفنا هاي السالفة. اقول لك ايش حسيت اول ما طبيت على الغربي؟ احكي لي الصدق. اول ما طبيت على الغربي وصارت قدام قرية ابو صباط تذكرت ابوي الله يرحمه، تذكرت من يربطني بالنخله، من يعلقني من رجلي، شو تذكرت؟ بس انا مشتاق لكم، هذا الشيء تذكرته وجيتكم. بس انا ابتدي سالتك السؤال، عوفنا من هاي السالفة، احكي لي عن اوروبا، شلون الحياة بيها هناك؟ نبراس حياة مملة. هي اوروبا شنو مملة؟ يوسف صدق كذب، تغشم نفسك، غير اوروبا هي. هي هاي المشكلة، انا خفت احكي لك، انت ما راح تصدقني، بس صدق الحياة مملة. يعني هناك الواحد لازم يشتغل أكثر من شغلة حتى بس يقدر يدفع السكن والأكل ويشرب ويلبس. تدري هناك عندهم هواي ناس ينامون بالشارع ما عندهم سكن. أوروبا؟ أي. ترى شلون يقولون أحسن من عندنا وتطور وتكنولوجيا؟ عمي من قال لك أحسن من عندنا؟ هذا الناس تحكي، الإعلام خلاكم تحسون إنه أوروبا أحسن من عندنا. إحنا هنا بلد الخير، هنا الواحد حتى إذا ما عنده يقدر يقعد ويا اهله. هسه هاي انتم هسه انت ولا علاوينا ايش كبر الواحد وقاعدين ببيوتنا. اي صحيح. عمي هناك الواحد بس يصير عمره 18 سنة يطلعوه، روح يرب نفسك. وين يروح؟ هاي بعد يكون حياته لازم من غير عاداتهم وتقاليدهم، حتى لبسهم واكلهم يختلف عنه. زين هذول اللي يطلعون 18 سنة ويطلعون برا ولد وبنات لو بس الولد؟ والله كله انت لازم بعد تحير بروحك. من هاي اقول انت ما عرست غاد. لا والله مو هاي، بس نسوانهم تختلف عن نسواننا. هذا شنو مو حلوات؟ لا يا مو حلوات، احلى حتى من علاوينا. بس خويا ما يوالمنا كلش. زين اقول لك صدق هم عندهم شغلات زينة؟ طبعا عندهم الالتزام بالوقت والمواعيد مضبوطة. وهاي انا صدق سامع بيها. ربعنا مو مثلهم، هي وعدك ب8 ب12 لو يجيك لو ما يجيك. ما يجي هنا. اقول لك انا نسيت اسالك. انت غاد شو اشتغلت؟ والله انا براس كل شيء اشتغلت، اي شيء يخطر ببالك اشتغلت. غسلت مواعين، اشتغلت كناس، حدقتي، كل شيء اشتغلت حتى اقدر ادفع السكن واكل واشرب. متعوب. الله يساعدك يا اخوي. وين واحد عايش بين اهله وناسه، وين ببلاد الغربة؟ يابا انا كتن البرد، قوم خلنا ننام. عسى انا غير قاعد يمك ودا اتعلم تلحق على النوم. مو باكر ورانا غبشه وانت جاي من سفر تعبان. يلا اخوي يلا. ننام. هاي الطفيله وتخليها. خليها قليل جمر. يلا اخوي يلا. يلا. خاف تحرقنا.